ايه ده، طب وانا امتى بقى العوض، انت يعني يا ربي، طب انا مش لاقيه في بيت اسرتي، مش هلاقيه برضو في شريك حياتي. وارجع تاني نقول نفس الكلمه، انه احنا محتاجين ان احنا نبقى مرنين في الاستقبال. بقى من الذكاء العاطفي تعرفي تاخدي ايه من مين. تبقى فاهم ان اللي قصادك بيدي بس بطريقته، وتحاول تسمعها وتستقبلها. ساعات احنا بنبقى واقفين عند شخصيه واحده بس عايزين ناخد منها كل حاجه. زي ما ربنا احيانا بيديك الرزق في اشكال كتير، تقبل الحب باشكال كتير. ازاي ممكن اعرف لغه حب اللي قصادي واستقبلها منه؟ هشوفها بان انا بشوف ايه اللي بيفرحني قوي، وايه اللي بيوجعني قوي او بيألمني قوي، وبعبر عنها ازاي، وبستقبلها ازاي. كل ده بيجي من الوعي ومراقبه، ان انا اراقب نفسي، اشوف انا ايه اللي بتبسط بيفرحني قوي، مثلا؟ بتبسط قوي بايه، اشوف نفسي لو حد قال لي كلمه حلوه مثلا ببقى طايره بيها ازاي. فلو حد مثلا واحده صاحبتي قلت لها رايحه حفله تخرجي، الاقيها مثلا جت وساندتني طول اليوم، وقفت معايا قد ايه أبقى مبسوطه بده، عن الصاحبه اللي تقول لي مثلا تكتب لي كومنت مبروك. مبروك. انا هنا كنت طايره بالفعل ده اكتر من الجمله دي. انا بشوف ايه اللي بيفرحني قوي، ايه اللي بيوجعني لما افتقده قوي. انا حاسه ان ايه اللي ناقصني؟ ايوه. ناقصني حد يقف جنبي، ناقصني كلمه. ايه الحاجه اللي انا بعبر بيها عن حبي؟ لان احيانا طريقه الحب اللي بعبر بيها هي بتبقى بطريقه لا واعيه، انا بقول لك اني محتاج ده. امم. يعني بقول كلام حلو عشان اسمع كلام حلو زي ما انت قلت. وايه الحاجه اللي دايما بطلبها؟ يعني تلاقي الناس دايما تقول لك ايه، اقعد معايا، اسمعني، اتكلم معايا. طب دي عايزه ايه؟ دي عايزه وقت، اللي هو لغه الحب بتاعت ايوه. الوقت، ايوه. صح؟ إيه فكره انه افتكرني بهديه مش عارفه في الوقت الفلاني، او تزعل لو ما جبتش هديه. ممكن يكون دي واحده من لغات الحب بتاعتها، وهكذا. فبالتالي بتتعرف ازاي من الاربع حاجات دول؟ الفكره اصلا كمان في المرونه في الاستقبال. مم. ما انا عشان استقبلها اساسا المفروض ابقى فاهم ان هي مختلفه عني. يعني وانس ان انا دلوقتي اديت لغه حبي الاولى، كنا زمان فاهمين قبل ما نبقى ندرك معانيها، يعني ان انا زي ما اديت كلام حلو هلاقي كلام حلو. مش دي المرونه. المرونه ان الطرف التاني يديني اهتمام. شكل الاهتمام ايه دي حاجه تخصه هو، على حسب ما يدي بقى. انا بقى استقبل ازاي؟ بمرونه. هو فعلا اللي قدمها لي دي اهتمام بس بشكل معين، بشكل يعني طريقته. طريقته هو، اسلوبه هو. فعشان انا افهم ده اصلا بناخد وقت. هي كل المعاني الجميله دي بناخد وقت، بس عشان اطبقها لازم ابوح بيها، لازم اتكلم. ساعات احنا بنبقى واقفين عند شخصيه واحده بس عايزين ناخد منها كل حاجه. اه. يعني مثلا شريك الحياه، يعني مثلا اعرف بنات كتير بيبقوا حاطين توقعات عاليه جدا انه هياخدوا كل احتياجاتهم من شريك الحياه. واحدة مثلا تقول لك أنا كنت متصورة إن أمي دي هتقعد تسمعني أو هتديني وقتها أو هتقدم لي هدايا، وبتبقى برضو حاطة كل احتياجاتها من الأم، عشان كمان الأم عطاء ومش عارفة إيه والكلام ده. إحنا بيجي لنا صدمة كده معينة إنه إيه ده، وأنا مش هاخد من الشخص ده كل اللي أنا كل اللي عايزاه. انا عايزاه. في حين إن ربنا فعلا يعني إيه من جميع موزع لطف. العلاقات، من جميع العلاقات أنت عندك علاقات كتير جدا بأشكالها وأنواعها، بقربها وبعدها بمكانتها جواكي. فأنت بقى من الذكاء العاطفي كمان أصلا إنك تعرفي تاخدي إيه من مين. يعني كمان بقى ايه، لو انا معرفتش اخد حاجه مهمه شويه، زي مثلا ان امي تسمعني، اني اقعد اتكلم معاها ويبقى في بينا لغه حوار، دي حاجه مهمه جدا من امي. بس مش عيب ومش غلط ان انا ادور بعد ما حاولت معاها وخلاص بقى وصلنا لحته سد، ادور عليها بره. المشكله مع صاحبه، ما افضلش واقفه هنا عند نفس النقطه مع امي وافضل دايما في مشاكل معاها وحاسه نفسي ضحيه قوي. اعيش مشاعري واتضايق ان انا ما اخدتهاش من الاساس اللي هو عطاء الام. بس في نفس الوقت ما افضلش واقفه هنا. ربنا واسع وكريم، ممكن يديهاني عن طريق صاحبه يكون عندها مثلا روح الامومه، عندها عطاء زياده زي الام، تحصل، صح. تبقى موجوده. فاهمين؟ يعني الفكره انه انا ما بقاش فكري متجمد عند انه انا هاخد كل احتياجاتي او هاخد كل اللي انا حباه من علاقه واحده. ده غالبا الجمال بيبقى تعلق، بيبقى بيبقى تعلق تعلق، وبس، مش تمام. بيبقى. وكمان رفع التوقعات. يعني انا شفت فيديو لاحد الكوتشز كان حلو قوي قوي قوي، عن غير نظرتي تماما في اختيار شريك الحياه. قال لك بنشوف بنات بتبقى ايه، عارفه اللي هو فكره فارس احلامي. انا حاطه كل امالي على الشخص اللي اللي هيجي لي. هيجي ده. اه هو اللي هيخرجني ويفسحني ويديني دعم ويديني حب وكل حاجه، كل حاجه يعملها لي. وترفض من صحابها، تعالي روحي المكان الفلاني، لا هروح مع زوجي. بتخطط للتعلق. يعني لو انت هتعلق ان شاء الله انا بعيد. بالظبط كده. اول ما تفكي بقى التعلق ده اصلا، اول ما تحسي انك حره وانك مش مستنيه حد يديكي كل حاجه، وتبداي تاخديها انت من كل حد حواليكي، انت بجد بجد هتحسي قد ايه ان اختيارك هيبقى اضافه، هيبقى اختيار صحي، هيبقى اختيار حقيقي. قبل كده عملت يعني جلسه لواحده كانت اصلا
فاقده من بيتها عارفه الاسره بتدي الدعم والاحتواء والحاجات دي كلها، وكانت مستنيه تاخده من شريك حياتها. اول شخص جالها يحسسها بحب ارتبطت بيه كان توكسيك بكل المقاييس، واداها صدمه قويه جدا جدا. حاسس ان هو ايه ده، طب وانا امتى بقى العوض، امتى بقى احس انه انا يعني يا ربي، طب انا مش لاقيه في بيت اسرتي، ومش هلاقيه برده في شريك حياتي. لا، هو ربنا كريم وبيعوض فعلا، بس انت شايفه العوض فين؟ نظرتك العوض عامله ازاي؟ انت حاطه كل امالك وطموحاتك على شخص واحد بس. طب انت عندك صاحبه كذا، عندك وكان عندها اخوات وكان عندها اسره، يعني اسرتها كان اخوات بنات وولاد. يعني انت نوعي، خدي بقى من كل حد اللي انت تقدري تاخديه منه، مش بالجبر ومش بالزن، بس بالذكاء. وارجع تاني نقول نفس الكلمه، انه احنا محتاجين ان احنا نبقى مرنين في الاستقبال، لان هو ده روح العلاقه. روح العلاقه اني ابقى فاهمه، يعني عارفه الشخص اللي عنده وعي اكتر هو اللي بينضج اكتر، هو المفروض ان هو يتحكم في ايه، في التجديف بالمركب اكتر بتاع العلاقه. فروح العلاقه انك تبقى فاهم ان اللي قصادك بيدي بس بطريقته، وتحاول تسمعها وتستقبلها. لما اشوف كتير من الازواج عندهم اللغه بتاعت الحب السائده، هي لغه ايه؟ الافعال. انه يعمل، استقبلي لغه الحب دي، حسي بيها. الست كمان محتاج الراجل ان هو يستقبل لغه الحب بتاعتها. هي بتقدم حبها ازاي؟ هي بتقدم حبها ممكن بكلمه حلوه، دعم، ممكن بدعم في وقت معين، ممكن فعلا تبقى هي كمان لغتها افعال، تنظف البيت، مش عارفه تهتم بكذا، هي كده بتقول انا مهتمه، انا بحب. عشان كده تطبيق لغات الحب في حياتنا محتاجين ان احنا نشوف دي روح العلاقه. روح العلاقه ازاي؟ يعني ربنا سبحانه وتعالى بيقبل منك عملك بكل اشكاله، صح؟ طب ما تقبل من اللي قصادك لغه حبه زي ما تكون. ربنا سبحانه وتعالى بياخد منك الجنيه اللي بتديه لله، وبعدين يردهولك حسب ما سبحانه يرى انت محتاج، مثلا صحه، رزق في الولاد، نفع، علم، ايا ما كان. طب ما تقبل من عباد الله عطائهم. عشان كده دي واحده من اهم الحاجات اللي احنا عملنا عشانها لغات الحب، انك تفهم اللي قصادك بيقدم ازاي، من الرحمه ببعض ومن اللطف ومن المرونه، ان احنا نخلي في علاقتنا روح، ان هي يبقى ليها روح زي ما ربنا سبحانه وتعالى بيتقبلك بكل طريقه. تقبل من العباد عطاياهم بكل الطرق. زي ما ربنا احيانا بيديك الرزق في اشكال كتير، تقبل الحب باشكال كتير. ساعتها مش هتحسي ان كلمه الحب بتتقالك مره واحده، هتحسي انها بتتقالك كتير قوي من كتر عدد الحاجات والناس اللي بيقولوها بطرق مختلفه.